السلام عليكم. معكم ديكولز، مرحبا بكم في لا نوفيل فيديو تاع لو غيد الجيريان بلود بورن. بون راني مريح مع حاجه لهنا كسرت لها راسها، كنت نحكي لها على اللاكس تاعي. اسمحي لي ما بون ومن بعدك. بون في هذا لا فيديو كيما تفهمنا في لا بريسيدون فيديو. نروح نديرو لاكيت تاع ايلين لو كوربو. نعاود نفكركم بك وين تصايبوها كي تحلو كاع البيبان تاع لو فوبور لا كاتدرال. تصايبوها لهنا ايلين، تهضروا معاها تقول لكم اللي كاين ان شاسور واسمو انريك راهو لتحت في لاطوم دوديون. لاطوم دوديون واش صرا فيها يا اخي؟ ضاربنا مع لو بار غاسكون لتما. انريك هذا ابارامون سي باباه، سي الكرون بير تاع الطفله صغيره اللي قالت لنا حوسوا على يمو. أه هي قالت لنا ما تدخلوش روحكم، مي كوم حنا دي زالجيريان نحبو ندخلو روحنا في كلش، نروحو نسيو نقتلوه. فوالا هذه هي، نحبو ندخلو روحنا. دونك لو شاسور راهو هنا لتحتو، سي با يبداو يبان لكم، مي دو كاين حبطوا له كاين باسكو شغل هبل راهو يقال لك راهو يحوس على لي شاسور ويقتلهم باسكو قتلوا له وليدو وكذا. لو بار غاسكون لو شاسور هاوليك نسيو نجو موراه، نديرو له ان باك ستاب، نجو غير بالعقل، نسيو نربحو الوقت حتى وين نجي ايلين. فوالا شوفوا لا بال دو في تاعو شحال لي كونسيكونت، ما نقصنا له والو. شوف شحال نقص لنا. بالاك وباك باسكو يقدر يقتلها. نقص لي نص الدم. كما هنا هكذا في الكوينو. فوالا موت بالسيف. شتو لابار دو تاع لي بوين في تاعو طالعه بزاف. شتو كان يقيسنا بضربه ينقصنا ان تيال تاع لابار دو في تاعنا. نشوفو واش عطانا. الوغ عطانا لا رون ايريتي. نشوفو شنو هاد لا رون. رون ايريتي واش دير هاد لا رون؟ سي كو كي نديرو اون اتاك فيسيرال، اذا يكون الدم تاعنا ناقص بلا ما كي ندير اون اتاك فيسيرال تعمر لنا شويه دم. ما قالوش شحال تعمر، ما قالوش لو بورسونتاج، ما قالوا والو، خلاونا هكذا. نهضروا مع ايلين نشوفوا واش تقول لنا. T'avais pas à faire ça, mais je te remercie. On s'en est sorti. Tu te débrouilles pas mal. T'as dû tuer Gascon aussi, j'imagine. Il était moribond, il n'y avait pas d'alternative. Mais essaie de ne pas te salir les mains. Un chasseur doit chasser des monstres. Laisse-moi chasser les chasseurs. اوكي ضحكي من الاول كانت ميتة بالخوف، دوكا يضحك، سي نورمال قتلناه. فوالا الوغ اون فوا نقتلو هدايا، تاني قزت هضرت لكم على ليستواغ تاع طفلة صغيرة هاديك، بعتناها يا اخي لا شابيل مي ما جاتش. الوغ راح نحوسو عليها نشوفو واش صرا لها الطفلة صغيرة هادي، سبا نورمال ما جاتش. الوغ باش نحوسو على الطفلة صغيرة نجوزو منو نعاودو نولو سور نو با، نحطو منو سلم. ميرسي لا بول دو فو، هاي قتلتهم كاع. ندورو على لا دروات كاين الحلوف ما تنساوش، نروح نمشيو بالعقل نديرو له اوبيراسيون جينيكولوجي. فوالا ديزولي بور لا مانيير كيفاش قتلتو. ريكوبيريو ليتام دو فيور دو سون. كاين ان دوزيام ايتام عطاهولنا روبون روج دو ميساجي، نشوفوه شنو. Ruban rouge, هاوليك. Alors, ruban rouge étrangement apprécié par les messagers. Cette option est puante et extrait des organes d'une malheureuse victime. بصح كي نشوفو واش هو رافد هاد لو ميساجي شغل كوم سي ان روبون تاع طفلة صغيرة. الوغ واش نقول بالك طفلة صغيرة هاديك كي بعتناها لا شابيل، جازت مع هاد الطريق تلاقات مع هاد الحلوف، كلاها
و récupérينا لو ruban عليهم malheureusement pour elle. سي فري كو لو كان بعثناها لا كلينيك بالك ما نزيدوش كاع نسبعو بها مي او موا ريكوبيرينا ان روبون. مي وشنو لاكات تاعها مازال ما خلاصت باسكو يفو سافوار كو الطفله صغيره عندها اون سور جومال. جو سي با اسكو اختها الكبيره ولا اون سور جومال ولا جو سي با. مي نعاودو نشوفوها ان بو بلو طال دون جو. نعاودو نطلعو منو نفارميو شويه على هادوما. اي ريح. اوكي ماشي يدير الضربه هذيك تاعو. فوالا شوفوا هاد البهلول لي ماتوا له ما طلعش ام تلقوا لنا دي. راني نشوف كاين دو زيتام نروح ريكوبيريوهم. سي دي زيتام يا اخي 3 زيتام كاريمون. شوفوا واش عطاونا دي بال فيول 200 اي فيول 200 يعطيكم الصحة. ما شقيناش في باطل. اون فوا كملنا مع لاكات تاع ايلين كملنا لاكات تاع الطفله صغيره. اونفا لاكات تاع ايلين البروبليم تاعها وشنو هو سي كو لو كان ما ديروهاش لو كان ما تجوش تقتلوا هاد لو شاسور هذا انريك هذا واش راح يصرا في لو جو. اون فوا نقتلوا ان بوس واسمو روم لاكات تاعها تحبس وتولي تحوس علينا باش تقتلنا ايلين هذيك. دونك باش نكملوا لاكات تاعها يفوك نقتلوا لو شاسور هذا. الوغ هنايا انا حين نديكوفريو اون زون جديده اون زون انكس اون زون كاشي اللي هو لو فياي اتولي. وشنو هذا لو فياي اتولي؟ يفو سافوار كو في ليستوار كيما حكيت لكم غيرنام مع لورونس يا اخي قلت لكم ما تفاهموش مع ويلام. الوغ واش داروا جبدوا روحهم جاو ليرنام. لورونس il a créé l'église du remède. l'église du remède هذه وشنو سي كو هاد ليغليز هادي الا برومي لي سيتويان قالت لهم فوالا انا رايحين نداويو كاع المرض اللي كاين تو سورت دو مالادي نداويوها. اي دوكو سي بور سا كو كي حبطنا ليغليز دو remède مقبل لي سيتويان كانوا يهضروا لنا على ليغليز يحبوا يموتوا على ليغليز باسكو عندهم ليسبوار في ليغليز هذه. بصح وشنو غيرنام جبد روحو اونفا ماشي جبد روحو راح جاب شغل دار ولا ان شاسور ويلا كريي لاتولي. ماشي لاتولي اللي رانا فيه دوكا تاع لو ريف دو شاسور مي ان اتولي لونسيان اتولي ابوندوني هذا. وعلاش يلا ابوندوني باسكو تو سامبلومون غيرنام كان مزوج مع وحده وهاد الوحده طاحت اونسانت مع ان غران اونسيان وجابت ان مونستر. طاحت اونسانت مع ان غران اونسيان وجابت ان مونستر. اي لو مونستر هذاك غيرنا مقتلو وهي ماتت كي ولدت. سما كي ولدت لو مونستر هذاك ماتت. اي دوكو فوالا ليستوار شغل هو وصرالو شغل دخل في الهبال زنيقة الهبال. بون دقيقه قبل ما نكمل لكم الحكايه باسكو لهنا سي ام تي بو امبورطون نقولوا لهنا مي وشنو هاد الخطره ما نروحوش قباله. هاد الخطره نصوطيو جوست هنايا بالك وبك تموتوا. بون اسبيرون كون فا ريوسير. فوالا هكذاك وشعره نعمر الدم تاعي ونزيد نصوطي هنايا. فوالا يجيني هاد لابورت هادي نفتحو. فوالا دونك نكمل لكم. غيرنام دخل في زنيقة الهبال. الوغ واش دار il faut savoir que les grands anciens هادوما شغل سي دي ديو ils sont vénérés comme des dieux. شغل واش بدا يدير شغل بدا يدعي لا لون. لا لون جاتو اون بريزونس لونار. لا بريزونس لونار هادي من بعد نحكي لكم عليها. جاتو اون بريزونس لونار. هاد لا بريزونس لونار هادي قالت له تقدر تموت اون بي مي ا كونديسيون نريكوبيريو ان ايكيبمون لهنا دقيقه برك باش نضحكو شويه نلبسو. سي لا توني تاع لا بوبي هذيك. بون تحبوا تلبسوها سورتو بور لي فام اللي يلعبوا اذا كاين نسام يلعبوا بلود بون بان سي لا ميور توني ليكم. فوالا دونك لا بريزونس لونا واش قالت له تقدر تموت اون بي مي ا كونديسيون تكريي اون ارمي باش
يقتلوا ميرغو، لا نوريس ميرغو. لا نوريس ميرغو هذه سي كيف كيف حبت تولي، حبت تكون عندها اون ديسوندونس. الوغ واش دير؟ ال فواياج في لي غاف تاع لي غون زونسيان وتسرق لهم الدراري لي بتي موريان وكذا، تسرق لهم الدراري. الوغ لا بريزونس لونار ميرغو سي اون موناس ليهم. الوغ قالت لكارنام، قالت له يلزم نقتلو ميرغو هذه. و سي سا لوبجيكتيف تاعنا حنايا في لو جو. واش رانا نديرو؟ رانا نحوسو على لي تراس تاع ميرغو. اون فوا نصيبو ميرغو نعاودو نولو نشوفو كارنام. الوغ ريكوبيريو لي زيتام هادوما. الحكايه مازال ما خلاص، راني نحكي لكم فيها غير بالعقل. فيروس دو شاسور. الوغ هذا سي كوا. الوغ هذا يدوموندي 15 اون ايزوتيريزم. l'art de la hâte accélère les roulades. تسمى تولو ديبلاسيو رابيدمون مي بون حنا ما نسحقوش بور لو مومون. هنايا واش ريكوبيريو بيتي اورنمون دو شوفو، سي با مشطه صغيره، سي با واش نديرو بها. وهنايا سي لوبجي لو بلوز امبورطون كاع وشنو هو؟ ان تيير دو كوردون ombilical. Alors le cordon هذايا لو تيير هذا c'est un objet très très important parce que علاش؟ il faut savoir que Bloodborne يمد لنا deux fins différentes. C'est par défaut كاين deux fins, mais كاين une troisième fin مع la fin تاع le jeu. La troisième fin هذه c'est une fin secrète. باش نديبلوكيوها يلزم نديرو دي كات سكوندير وريكوبيريو هاد لو تيير دو كوردون هذا. هاوليك نريكوبيريو 3 منه. كي نكونسوميو 3 قبل ما نضربو مع لو بوس فينال نديبلوكيو لا تروازيام فان فينال. مي وشنو هاد لي تيير هادوما ما ريكوبيريو ما نصيبوهمش مرميين برك، يلزم نديرو دي كات باش ريكوبيريوهم. سي بور سا كو هاديك لا بروستيتوي ما حبيتش نبعثها لا كلينيك، بعثها لا شابيل دوديون باسكو تمدلنا با لا سويت مع لا فان تمدلنا ان كوردون امبيليكال. وتانيك نعاودو نولو لا كلينيك يوزيف كاون بعداك بور ريكوبيري ان تروازيام كوردون، وكاين ان كاتريام ومن بعد نوريلكم كيفاش ريكوبيريوه. دونك هادو هما لي كات سكوندير اللي نديروهم باش نريكوبيريو لي 3 تيير. بون الوغ عندنا البوبيه لهنا ابوندوني. المواضيع قدامها نشوفو فيو كو راني لابسها كيما هي. قولوا لي باك لا فيريتي، شكون اللي شباب انا ولا هي؟ قلت لكم انا عرفتها انا بي لا تغيروش معليش. نولو لو غاف دو شاسور. هذا بيان. نروح نهضر تشوف فيا هي حيرة شغل لابس كيما هي. بون معليش نعطيها المشطة هذيك اللي لقيناها نشوف واش تقول لنا. Qu'est-ce que c'est? Je ne me souviens de rien. Seulement, je ressens un besoin. Quelque chose que je n'ai jamais ressenti. Que m'arrive-t-il? Dites-moi, chasseur. Serait-ce de la joie? عطاتنا une pierre de larme. La pierre de larme هادي c'est quoi? C'est لو كان تلقوها نوتيليزيوها جو دير تمدلنا اون جام سونغلون دو لارم. نروحو نسيوها في لارم تاعنا بالك فيها دي ديغا شابين. نشوفو في لارم تاعنا فورتيفيكاسيون سونغلون. الوغ دوكا رانا نديرو 43 دو ديغا. كي نيكيبيوها نحطو حتى ل 31. سي با فريمون انتيريسون. نو سي با انتيريسون. دونك نريباريو لارم تاعنا. اوكي نقدرو نطلعو لها. نو يخصونا 4. فوالا دونك اون ا في التور براتيكمون. وي كاين حاجه نسيتها تانيك. بون علاش راني لابس هاد اللبسه هادي؟ سمعتو يا ان تروك فريمون مارون. ايماجين زعما نكون لابسه هكذا انتيك. نو مش ديكون. بون سي با بان نلبس باسكو كان راني نشري لبسه. كاين حاجه ما قلتها لكمش. كي قتلنا انريك وكي قتلنا جورا
هاد لي ميساج هادوما حطوا لي توني تاعهم اون فونت، مي شنو نقدروا نشروهم بلا لوسيديتي بلي بوين دو لوسيديتي. الوغ ديجا محطوا لنا لي فراغمون بيير دو سون اللي يحب يشري، نروحو نشرو لا توني تاع جواو. الوغ هادي لا توني سوندغي هادي تريزيستي سوبر بيان لا فولي، شوفوا 60 لا فولي حاجه مليحه. الوغ انا نشريهم بلي بوين دو لوسيديتي تاعي، ونزيد نشري لا توني تاع انريك اللي ضاربنا معاه دوكا، باسكو علاه تريزيستي سوبر بيان لا فودر. شوفوا 60 150 في لا فودر، سي لا ميور توني كونتر لا فودر، باسكو جاي نضربو معاه بوس فيه شغل تريسيتي. فوالا ما هضرت لكمش تانيك على لي ميساج اللي راهم منا، دوك نسيي لا توني عندهم جوستومون هادوما، نعاود نولي ليهم نشوفوا كاع لي بونسمون لي اون ريكوبيري هادوك باش نعطوهم لهم نشوفوهم كيفاش يولوا. الوغ عندنا اود فورم دو ميساجي، يولي الشابو تاعهم هكذا طويل، هانتيك هكذا ستيل عندهم حتى. تانيك عندنا بونسمون سونغلون ميساجي الاولاني كاع لي ريكوبيرينا هذا. تانيك عندهم فات دي زورن دو ميساجي يولي راسهم شغل قلة نيمبورت كوا. وعندنا لو روبون روج تاع الطفله صغيره، سي تريست. فوالا سي تريست باسكو دوك نوري لكم علاش بلي جومال، تشوفوا علاش. هذا بلي جومال اوكي والله غير ما على بالو راهم لي جومال، سي ميم با راهم لي جومال. بون اوكي لا علينا، اون تو لي كام لي دايرين شغل دي روبون فوق راسهم شغل حاشيه هكذايا. فوالا نسيي لا توني، نسيي لا توني سوندغي من الاول تاع جوا. فوالا هايديك تريزيستي سوبر بيان لا فولي. ودي نسيي لا توني تاع انريك اللي قتلناه دوكا، شاسور انريك، تفكرني في روبان دي بون سورتو بالريشه هادي منها هكذا، هادي تريزيستي بيان للتريسيتي. فوالا انا نرجع لا توني تاع لا توني سوندغي باسكو جو سي با تعجبني بزاف لا توني هادي، صوبك لبس لعبه لك سروال هكذا سورتو هكذا سا دوني ان ستيل. فوالا اون ا في التور في هاد لا فيديو هادي. اون تو لي كا يعطيكم الصحه اللي تبعتوا لا فيديو، ما تنساوش تخلوا دي كومونتير دي لايك دي ابوني و جو سي با باش هكذا نقدروا نديروا دي نكملوا لو غيد تاعنا ونديروا دي غيد واحد اخرين. سي ان انكوراجمون. يعطيكم الصحه ونقول لكم على لا بروشين فيديو ان شاء الله. لا بروشين فيديو انا رايحين دون اون زون بزاف شابه، سي شارلين ليك بزاف شابه لا زون. اون فا نتلاقاو مع دي سورسيار مع كلاب مع ميم لي زينمي تاعها ستيلي بزاف. ايوا السلام عليكم.